وقامت تبكي. اعطيك 50,000. هاي بس ادعي لنا بالخير. اليوم غير، كنا ناويين على اشياء تحولت الى اشياء اخرى. هذا الرجال اليوم خابرني من الصبح يقول لي تعال عندنا تصوير. الله رازقني واريد اشجع اليد العاملة. يلا نروح. يلا. بالبداية كنا ناويين على الشباب اللي يطلعون من الصبح فقط. معوني للتعبان واللي يشتغل بيده. اول شيء تسمح لنا نصور؟ هاي بسطيتك. على باب الله احسن ما نمد ايدينا. الله يساعدك على هاي الشمس الحارة. بس ساعة تطلع. وجهدك. يوم يطلع من 8. احسن من هواي ناس نايمة للظهاري. صحيح. طبعا ذيك الكاميرا. ايش قد يومية تحصل؟ والله 15,000. 15. هاي مال يومين 30. والله ودي. لا ماد ايده ولا طالب من احد. رجال شاب سبع اريده يرتاح يومين. حلو. لكن بعد هذه اللحظات شفنا هذه المرأة بالشارع. يوم روحي للبيت ارتاحي، بس تروحين للبيت ترتاحين بعد. وهذه ايضا. شو تبيعين؟ ماي عصاير. لان 50 هم يساعدنك. الصحة والعافية. طبعا هذا الفيديو من اجل الحث على العمل والتخفيف على الناس بالتعاون مع شركة الزقورة الموجودة في شارع 60 استدارة علي بقلي مقابل اور السيراميك.